سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير. طولت عليكم على بالي، قعدت سمانه كاملة ما حطيت لكمش حتى فيديو. ان شاء الله تكونوا بالف خير. توحشتكم ياسر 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 ياسر. اليوم حبيت نطلع عليكم فيديو صغير. والله راني محكومة مع الخدمة مع الدنيا كما على بالكم، surtout مع السخانه هذه، شوية قضيت في الدار et tout، والله ما نقعد خلاص. اليوم باش نوري لكم apparemment واش درنا. درت لكم فيديو خفيف هكا ظريف على التقسيم تاع المنحة، وباش نوري لكم الدار. الدوش تاعنا بدينا نكسرو فيه كما راكم تشوفوا، مش سوبريمينا يعني نحينا ال baignoire، نحينا اللافابو، نحينا اكرمكم الله التواليت، وباش نعاودو ان شاء الله نخدموه. ان شاء الله كي نخدموه باينة اني نمشي معكم خطوة بخطوة. راح نديكم تشوفوا معايا ال faïence، راح نديكم تخيروا معايا dalle de sol، كلش كلش. mais درك خلونا نفوتو نديرو فيديو خفيف ظريف على التقسيم تاع منحه البطالة. شوفوا حبيباتي، درك نخرج شوية من الموضوع تاع الدار ونحكوا على الدراهم. كما تعرفوا البنات اللي عندهم الشهرية تاع البطالة اللي راهي تدخل لهم كما انا، المرة هذه دخلت لنا شوية بكري، دخلت لي le 25، كما تدخلي le 26. اليوم راح نقول لكم، شوفوا انا مانيش موالفه نقسم، صدقوني هكاك برك ندير هكاك برك. من المرة هذه قررت اني نقسم معاكم الاول مرة، عندي مده كبيرة ما قسمتش، ونوري لكم apparemment الشحيحات اللي عندي كيفاش راني دايرتهم et tout. عندي هذه نحط فيها غير 10,000 و20,000، كما راكم تشوفوا راهي قريب تتعمر. هذه تاع مليون، شوفوا اللهم بارك ما شاء الله. هذه انا كيفاش ندير لها، شوفوا كي نكمل نعمر هذو الكل نطبق الورقة هذه، نطبقها وندخلها هنا، ندخلها لداخل ونعاود نلصق واحدة أخرى باش ما كلاها نحلها، parce que مازالت تزيد ترفد. شوفوا مازالت تزيد ترفد، يعني حتى ثلاث مرات هكاك، يعني ترفد حتى 3 ملايين. Donc نخليها تتعمر مليح ومن بعد نحولها أوراق، يعني بلا ما نحلها. شوفوا هي تتحل facilement normalement، mais انا راني حكمتها درت لها ال super glue باش ما نحلهاش، parce que انا من النوع اللي لو كان نستخدم حاجة تتفتح نكسرها من دراهم، ما نعرفش نكونترولي روحي، انا من النوع اللي يكسر الدراهم، فهمتوني؟ Donc على هذيك نحب ندير حاجات نقفلهم كيما هكا. شوفوا هذوما déjà وريتهم لكم من قبل، لكن ترجعوا للفيديو تاع العام اللي فات في نوفمبر ولا، انا ديما نستعمل نفس هذو الشقاقات، ما نحبش تاع الحديد هذوك باش ما يصدوليش. Donc هذه كنت نخدم في المكتبة، كنا نبيعوا فيهم مبرات، هذه كنا نبيعوا فيهم المبرات. رحت هزيت واحدة كي فرغت قفلتها ودرت هي déjà فيها، هاهي درتها وقفلتها وراني نحط فيها دراهم. هذه فيها 1,300,000. هذيك كل شهر واش يفضل لي نرمي فيها. عندهم هذوما في زوز بديتهم في جونفي باش يكون في علمكم، هذو في زوز بديتهم في جونفي. ما خبيتش الحاجة الكبيرة عن بالي، mais ان شاء الله من اليوم. Donc انا من جماعة اللي بدو يدوا البطالة في 2023، وانتم عن بالكم بلي خرج قانون جديد اللي بدو في 2022 2023 ما عندهم حتى لديسمبر. Donc قررت اني نلم اكبر عدد ممكن، اكبر مبلغ ممكن باش نقدر نديرو في حاجة ان شاء الله راني ناوية نديرها في ديسمبر. ان شاء الله كي يوصل وقتها bien sûr راح نقول لكم عليها واش هي. ودرك نقسمو مع بعضنا في هذا، يعني مانيش نقسم فيه ديما. شوفوا malgré راني نحط فيه، شوفوا كيما هذوما راني دايرة مصروف هنا، دايرة طوارئ، دايرة cosmétique، دايرة مشروع الحقائب تاعي اللي هضرت لكم عليه المرة اللي فاتت، ودايره مشروع حلويات كيف كيف على جنب. باش ندير هذه قائمة المشتريات اللي باش يعني نشريهم، اللي نشريها ندير لها نكوشيها. وعندنا مبلغ تاع الصدقة، مبلغ تاع الصدقة راني نحطوه هنا. Généralement ديما نديرو هو الاول، نصرفو نشري بيه واش كاين ندير. نصرفهم. هذو كما قلت لكم نكتب فيهم المشتريات اللي لازمني نشريهم، cosmétique، قش، اي حاجة ظهرت لي باش نشريها نكتبها ثم. لهنا واش راح نديرو؟ انا درت حاجة جديدة المرة هذه، درتها غير السمانه اللي فاتت برك، تاع الصرف الرقيق اللي يبقى. هذه باش نعود نحط فيها صرف الرقيق اللي يبقى. شوفوا معايا، déjà فيها 6000 فرنك. هذه ها هي هنا تاع 20 دينار، هاني مكوشيه trois. درك باش نروحو نزيدو نديرو هذوما مع بعضنا. هذا تاع الصرف اللي بقى، سمحولي، ها هي هذه تاع الصرف اللي بقالي. هذه واش راح ندير لها؟ هذه راح نروح نحط لهنا كيما تعرفوا ديما نحط لهنا، هاي نحط لهنا معاكم، pardon، ماشي هذه، هذه باش نحط فيها لهنا. هاي، بسم الله الرحمن الرحيم. كوشي، voilà. سامحوني مانيش دايرة support اليوم، حبيت ندير لكم هكا فيديو خفيف ظريف ليه ليه برك، مانيش موجده للفيديو تاع اليوم. وعندنا لهنا باش نحطو صرف اللي بقالي، ها بقات لي 10، 11,000، donc نحي هذه الالف مانيش باش نحطها. هيدو نكوشيهم 10,000، نحطها لهنا ونكوشي الورقة تاعي، نكوشي لهنا. عندي واحدة، ثلاثة، أربعة، خمسة. كوشيتهم معوجين الكل، ما معليش. شوفوا، ها نحطوها لهنا ونقفلوها كيف كيف. هذه كل مبلغ تاع 200,000 نروح نجملهم ونحطهم في هذه. هذه درك انا واش راح نعود نحط فيها؟ راح نعود نحي directement 1,000,000 من هذوما، direct 1,000,000 نحطو فيها. شوف، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ها هو، شوفوا معايا. donc هذه درك واش نعود ندير لها؟ هذه هنعود نحط، شوفوا، خلوني نقفل هذا وراح نحسب معاكم دراهمي. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هادو 1,000,000، 1,000,000 directement يروح لهذه direct. اول حاجة نديرها، يبقوا لي لهنا قداه؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، 800 هذا. شوفوا شنو ندير لهم. donc لهنا عندي هذه تاع الادخار والطوارئ، هذه باش نحيها منا، c'est bon. هذه واش نروح ندير لها؟ هذه راح تروح ترجع في المصروف. دقيقة، parce que انا ما نخبيش بال50 كما تعرفوا، راح نحطها برك هكا على برا حتى نصرفها. هذه بقات لي من الشهر اللي فات، بقات لي من الشهر اللي فات، هنحطها لهنا مع هذو حتى غدوه نصرفها ونرجع نديرها هنا، نعمر بها هذو، نكمل هذو الخمسه. شفتوها لهنا؟ هذه نكملها ب50,000. هذه واش ندير لها؟ دوما كيف كيف، درك نصرف دركا من عند ماما. هذه 400 راح تتحط في الظرف تاع شوف، عندي 100 باش نحطها في الظرف تاع المصروف. ال100 هذه تروح بين المصروف وبين الصدقة، مقسومة مصروف وصدقة. عندي كل سمانة راني دايرت لها غير 10,000 برك، عندي كل سمانة دايرت لها غير 10,000 برك، 50 الأخرى. Donc normalement ما نحكيش على الصدقة، mais الله غالب باش نفهمكم برك. mais صدقة راهي حتى 20,000 برك تخرجيها راهي يعني حاجة كبيرة. ربي ان شاء الله يزيد في رزقنا، وان شاء الله تولي صدقة وتولي زكاة وتولي حوايج اخرى ان شاء الله يا ربي. l'essentiel ندير 50,000 هذيك الصدقة، تبقى لي من هنا 100,000. ال100,000 اللي تبقى لي منا نحطها في ال cosmétique. شوفوني ما عنديش الصرف، يعني باش نحكي لكم هكاك برك، ان شاء الله نتوما تفهموني. ال cosmétique. هذا مشروع الحلويات راهو من روحه في روحه، توا راني خادمه الكاطو يخلصوني فيه نرجع لهنا. المشروع تاع الحلويات راني نخدم مع واحد الحانوت لهنا حدانا، نخدم له هكا les gâteaux، ماهوش المشروع الكبير، mais ماهوش الربح الكبير هذاك، mais normal معاونة به روحي وخلاص. كيف كيف مشروع الحقائب، مازال شويه، مازال راهو في اي مشروع كما تعرفوا في البداية تاعو. عندي غير شهرين من اللي بديتو، مانيش رابحه منه حتى لو كان درهم دينار، مانيش ربحته. ان شاء الله مع الوقت ربي يوفقني ويوفقكم الكل ان شاء الله يا ربي. donc لهنا عندي في ال cosmétique نحط هذيك المية اللي تبقى نحطها لهنا في ال cosmétique، فهمتوني؟ وعندي 200 اخرى نخبيها normalement تاع الطبيب، mais انا نحيت الورقة تاع الطبيب، donc راح نخبي هذه 600 كل مع بعضها في الطوارئ والادخار. طوارئ، انا ديما تخرج لي طوارئ من حيث لا ادري، donc نخبي هذه 600 كل لهنا. وديما والله نلقاه فارغ هذا المال، l'essentiel نحو مليون هذاك الادخار، معليش حتى كانت تصرفت 800 الكل normal، l'essentiel هذاك المليون تنحوه منا يا جماعة حتى لديسمبر راهو عندكم 7 ملايين. 7 ملايين هذيك راهي تدير مشروع، تدير حاجة، تشري حتى قطعة تاع ذهب، ديري بها اي لقطة. l'essentiel الناس اللي راح تحبس ليهم المنحة في ديسمبر، نوصيكم غير ديروا الادخار، خبوا اللي تقدر تخبي، اللي ما تخرجش وما تسحقش la cosmétique. كان بنات تاني لا تسحقوا مكياج لا تسحقوا خرجه، ما يخرجوش ياسر هذوكم، خبوا حتى 1700 يا جماعة، والله ما تندموا. لا خبوا 1700 في الشهر، normal عندك 100,000 هذيك اشري بها حاجة راكي ساخفة عليها. القش مش تشري كل يوم، راكي قاعدة في الدار، البسي وش عندك، البسي les pyjamas تاوعك normal، بشوي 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 تلمي حتى مبلغ هكا صغير وتديري بيه مشروع. وهذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. شوفوا توا راح نعتمد التقسيم هذا وراح نعود ندير معاكم كل شهر هكا في الخلصة راح نحطوا مع بعضنا التقسيم وراح نديروا مع بعضنا المبلغ في الشحيحات تاعو. ان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم عجبكم. اي حاجة ديروا كيما انا. شوفوا يا جماعة الحاجة هذه شتوها، هذه القائمة انا نعتمدها وانا نحب القائمة تاع المشتريات الاساسية، parce que كاين حوايج. شوفوا كل واحدة زي كل واحده، la peau تاعها زي كل واحده، الحوايج اللي تحب تشريهم زي. ديري القائمة تاعك. راح نحكي على ال minimalisme هذا في فيديوهات الجايه، انك تكوني minimaliste، donc عن بالك واش تسحقي بالضبط، وعن بالك واش تشري بالضبط، وعن بالك كيفاش تسيري حوايجك بالضبط. عندك زيوت تستعمليهم، زيوت اساسيه، كما انا عندي جوز الهند لازم يكون عندي، mais ما نروحش نشري ب trois boîtes بال quatre boîtes، عندي boîte واحدة نكملها للاخر ومن بعد نروح نشراها. ديما عندي هكا montant تاع cosmétique، كل شهر حاجة فضلت لي نشريها شهر هذاك، الشهر الاخر فضلت لي حاجة اخرى نشريها الشهر الاخر، فهمت؟ و des fois والله ما نمسهم الدراهم تاع ال cosmétique، ماما هي اللي تشري لي مسكينه، ربي يحفظها لي يا ربي، وربي يحفظ لكم امهاتكم الناس الكل. Des fois ماما هي اللي تشري لينا مسكينه والله من عندها. L'essentiel انا هذا هو الفيديو تاع اليوم، درت لكم فيديو خفيف برك. عن بالي راح نبدا مع التعب هذاك تاع الدار وتاع ان شاء الله انا نحب نصور لكم كلش. شوفوا راح كي نبدو ان شاء الله باش نشرو ال faïence ونشرو الحوايج هذيك كل، ان شاء الله نصورهم لكم. واش كنت راح نقول لكم اخر؟ Normalement c'est bon، هذا مكان، هذا هو الفيديو تاع اليوم، كان فيديو خفيف ظريف، هضرنا فيه شوية على الصوارد، هضرنا شوية على الدار، هضرنا شوية على الدنيا. دمتم في امان الله ونحبكم ياسر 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 و bisous.